السلام عليكم العائلة ديالي، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اموركم، ما تنساونيش ب les likes ديالكم، ب les commentaires، بال partage، surtout ال partage avec les amis، la famille، les copines، les copains، tout le monde، و et merci d'avance. كاع اللي دار لي شي حاجة من هادو كنشكرو جزيل الشكر، واللي ما دارش هو كنشكرو، معليش، المهم راه شاهدني، المهم تفرج فيا، الله يجازيه بخير. وهذا ما كان. اوف، عاد دخلت البنات، بلاتي كاين الشعر. مشيت عند امود، شفتو جيت كنجري، ها نتوما حالتي، كجري جري جري. عندنا واحد المناسبه، ايوا مشيت جبت les gâteaux ديال اللوز، حاجة زوينه. واخا امود كيغليو شويه، ولكن عندهم la qualité. انا اختي خدي جوج من هادو بلاطويات، انا غنحلهم نوريكم. ها انت اختي، بسم الله. خديت هذا بلاطو ديال اللوز، كعب غزال وداك الشيء، شي حاجة زوينه، شي حاجة qualité، يستاهلوا تاع الناس اللي غيجيو عندنا ان شاء الله، يستاهلوا. صافي، جوج البلاطو الاخر بحال نفس الشيء. ما عنديش الوقت اختي باش نبدا نصوب ونعجن، وهذا شي حاجة نقية، شي حاجة بريستيج، ماشي. وانا اختي شتوني جري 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 جري. شريتهم هاد المناسبة عندنا حتى الغدا ان شاء الله. ايوا دابا غادي نخرج من شوية الدار وندور في الحالة في الدار ان شاء الله، وانتم معايا. هذا مختلف شوية، هاي كان غزال، وهذا هو اللي كاين، ما فيه تشكيلات اخرين. ما كاين الضو هنا مجد. وضروري غنزيد شي حويجات البنات، راكم عارفين، نصوب مليويات، نصوب رجلات، نصوب شي حويجات. كنقطر بالعرق البنات. ايوا يا اختي، يا صاحبتي، يا جارتي، دزت اول حاجة من بعد ما دخلت هي الغدا، حيدتو عليا بالزربه لان تابعني وخصهم يتغداو. صافي كنت جبت معايا شوية ديال الحوت هكا غير بارجو وشوية الميرنا، غادي نقليهم ان شاء الله. درت شريميله ديال بالمطيشه والثومه وداك الشيء والفليفله، غنقليها وغنديرها مع ديك الشرموله. درت معاهم شوية د الزعتر البنات، جات واحد الشرموله كتحمق، ودرت فيها السودانية جات حارة وزوينه يا اختي. سلقت شوية البطاطا، غادي ندوز ندير لها العطريه ديالها، نشرملها ببصيله زيت العود. الله يا ربي درت غير زيت المائدة، ما لقيتش زيت البلدية، ما بقاتش. صافي، والملحه والكمون، هادشي اللي درت فيها. كان عندي واحد شوية الروز بقى من العشاء د البارح، سخنتو الساعة ما كلاوش. المهم هذيك شليضه وهداك شريميله والحوت راه كافي. المهم البطاطا جات بنينه البنات، غير كثروا فيها الكمون كتجي واعرة، surtout الا كانت معاها الزيت البلدية، يا سلام كتجي رائعة. والله الا تيقوني. هاد المرة البنات غير سلقت البطاطا ما فورتهاش. صافي، ودزت كنحط ليهم هنا كل واحد درت ليه طبسيلو، داكشي ديال ستك ستك، داكشي ديال الكور. حنا عندنا في الدار ضروري الطباص للبنات، ضروري، واقسم بالله العظيم. واخا نحطو حتى الطاجين، شي طاجين د الفخار، كل واحد طبسيل قدامه، كنهزو بمعلقه وكنحطو هكاك من بكري وحنا بحال هكا. صافي، واحد شوية البرباتيه بقات من البارح حطيتها وصافي، خبيز والله يجعل البركة. كان شوية ديال العنب، شوية ديال البطيخ تا هو حطيتو. المهم تغدينا ارتاحينا، غسلت المعينات، جمعت الكوزينة. هانتوما غتحضروا معايا اختي الفيلم كامل. المهم ما نهداش، المهم ما نجلسش. كما قلت لكم البنات، مع كان لا غد لي غيكون عندنا واحد المناسبة. ايوا دزت اختي فركت الدار واحد الفركه ديال النفس. بعدا اول حاجة بديت بها هو البيت ديال امي. خرجتو اختي وحكيتو حكيتو. المهم هنا راني كملت الحطان. هنا كان خويا جاب شوية اللبن لامي، حيت دائما خويا الله يحفظو الله يعطيه الرزق، فيما يجي يطرقنا مع 12 كيجيب لامي شي حاجة في يديه، يا بطيخه يا الحيمات يا حوت يا لبن يا خبز، المهم ما يجيش خاوي، كيجيب لها داكشي اللي كتبغي. المهم جاب ليها اللبن، جيت هنا نخوي في هذا الكاس هكا ونغطيه ونديرو في الثلاجة. صاي اختي عمرتو حتى الزداكاده، نتوما درت فضيحة، داك الزائد كبيتو في كويس وقلت اختي اللهم ارحمني، انا الاولى، انا اللي ضاربه تماره، انا خصني نتنعش. ولكن راه درت فيضان، شوفوا شنو كلشي تكفح ليا، ولكن كلشي يتغسل وكلشي يتحيد ماشي مشكل، والبينه باردة اختي مزوينات. ايوا صافي سالينا الغدا كما قلت لكم، جمعت الكوزينة ودخلت اختي للدار، كنت جابده الربل، عرفتي كاع الشراوط اللي ما كيتلبسوش حيدتهم، نجبد نستي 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 ونحط الدار. عرفتي اش نقول لكم، راه القريعه اللي كيعرف القريعه هي هادي. هاي كنجبد من البيوت ونلوح تما. عاد في الاخر بديت كنقاد هذوك les châles ديالي، كنت مصبناهم كاملين البنات، صبنتهم كاملين، صبنتهم غير بالشامبوان، دزت هما الاولين. انا حيدت هاد الحوايج كنت حاطاهم فوق الطبلة، حيده غنجمع الزريبيات نخرجهم، غادي نشرهم غير في الدروج هكا يتشمشوا ويتساسوا باش نضرب واحد التسيقه لهداك البيت. المهم راه بيت هو راه تبارك الله فيه 9 متر في الطول، ما عرفت فيه 5 متر في العرض، راه بقيت نفرك بالشطابه تا دخت. ايوا معليش صافي. هنا كما قلت لكم les châles ديالي كنت صبنتهم دخلتهم، هادو ديال الكريب وهادو من هاد الجهة ديال الحرير، وهادوك ديال l'écrin ما صبنتهمش نقيين، هادوك درتهم في واحد البواطه ودرتهم في بلاكار. صافي ديت les châles غادي نعلقهم في البلاصة ديالهم وغنبقى نجمع. راكم عارفين البنات الشقاط، مسحي الغبرات، قاديت ضربي المخاد، هدا في راسك بختي. المهم هاد البيت ما قربت لي لا الحيوطه لا والو، باغا يا اختي نبدل لي غير الفراش، والله ما قدرت، راه يدي بوحدي البنات، والله الا يدي بوحدي وباقي كتفي كيضرني. كاين شي حوايج ما كنقدرش نديرهم كاع بيدي ولكن كنقاوم. ايوا واش غنديروا، الله يعطينا العوين، الله يعطينا الصبر، الله يعطينا القدرة. هذا ما كان. المراة هي هادي خصها تكون فحله في الدار وتكون فحله في الزنقة وتكون فحله في كلشي، توقف مع خوتها مع والديها مع ولادها مع كلشي. لا اله الا الله وصافي. صافي البنات كملت الصالون ودزت لبيت امي. بيت امي ما نكذبش لكم البنات، شي شهر هادي ما حيدت لها الفراش، والله كنبدل لها غير الغطاوات و les ors داكشي، ولكن ما عمرني ما حيدت الفراش كامل وحكيت الحيوط شهر بالحساب قبل ما تجي اختي من كندا. صافي حيدت هاد، كنحيد غير بالجهة بالجهة البنات، مع كنت في دارني والله الا كنتقاتل، حيد جهة ونكملها عاد غندوز حيد جهة اخرى ونمسح الحيوط وداكشي. صافي البنات هنا راه شطبت، ندوز نحك الحيوطه ونحك هذاك العود اللي مدورينو على نص البيت، حيت امي كتجيها كيدخل لها بحال البرد، قالت لك من الحيط كيدروها رجليها في الليل، جا خويا صوب لها هذاك الشيء. المهم البنات ما تقولوش ليا ما حيدتيش ريدوات، ما حيدتيش الطابلو، ما عنديش السلوم البنات، وانا قصيوره الصراحة راحة، انا اختي قصيوره وما كاينش سلوم، ما عنديش اللي غيجيبوا ليا نهائيا. ضاربت مع الطابلو القران باش تحيد. صافي حتى من بعد ندبر على سلوم ونحيدو، مسح موراه ونمسحو، صافي ماشي شي حاجة واعرة. هو واحد المكانة كاينه في الجهة الاخرى، ريدوات هما غنحيدو ونصبنهم ونمسح فوق منهم تما صافي. كاين زعما شي غبر شي وساخ وسخة الغبرة تما، راه انا طالع فوق دوك السداده اللي هزيت، طالع تما جالس كيلعب اختي ب Nintendo Switch. ما يعاوني ما والو كيلعب. صافي انا دزت للجهة الاخرى، ديك المكينه هي ما قدرتش نحيدها، جاتني عالية، بغيت نحيدها وما بغاتش. ها نتوما راني كنتشعبط والو، حكيت البنت بالصابون وجافيل و propre سانيكرو propre، عاد عاودت بفيطات ناشفين هكا نقيين، مسحت هاد العود وصافي. غادي نحك الارض هي بالشيته وداك الشيء ونكرط ونجفف اختي. ايه واش غنديرو، هادشي راه ضروري، والله الا ضروري. انا غفلت عليها شوية، لقيت عرفتي الارض الماء اللي فيه الصابون ولا كحل بالغبره اللي داخله، والله القاسه حشمت. تا ويلي ويلي امي كانت كتنعس هنايا. وصافي اختي هنا صوبتو من بعد ما نتشمش ونشف من الماء وداكشي، صافي رديت لها الفريش ديالها، صوبت لها الفريشات الغطيوات ديالها، المخيدات، كلشي نقي، كلشي بدلتو، الغشاوات، كلشي. حطيت لها اختي داك النونوس، داك العدو ديال امي هو داك النونوس، انا نحطوه هي تلوحو، انا نحطوه هي في الليح كتطوعو، كتقولي حيدي ليا الزمر شي نهار يدوي معايا. قسما بالله العظيم البنات اللي كتخاف من امي كتقول لي كندور وجهي كنقول غيدوي معايا. وانا عزيز عليا. وصافي دزت هنا، درت لها شوية ديال بنات، درت غيفه، عندي ديك الفال الكبيرة ديال الحامض فنه، درتها في هاد القريعه ورشيتها على الفراش، ورشيت هاد النونوس تا هو مسكين، تا هو ما يشمش الريحه، معليش الله مصبن ونقي وصافي. بعدا دخلت في الليل بقات كترضي عليا ترضي عليا ترضي عليا، عجبها الحال بيت نقي ماشي مش. المهم كانت مصبنه كنت ناشرها دخلتها ها هي باش كتغطى خفيفه، ما كتبغيش هي تغطى بالثقل. ودوزت اختي الحمام تا هو ضربت عليه بواحد الفركه، ودوزت البيت الاخر هذاك غير جففتو وسط الغبرة، ما حكيتش الحيوط ما والو. المهم الحمام اللي حكيتو مزيان، حكيت ليه المراية، حكيت الحيوط، حكيت حاشاكم للطواليت، حكيت ايوا اش غندير. ديك الريحة يا اختي شحال زوينة ديال الصابون وجافيل، ويلي ويلي اللي يسمعني يقول هادشي يضحك عليا، والله الا زوينة، والله كتحسي بواحد الراحة نفسية، واحد الانتعاش، واخا تماره وكتعياي وكتعذبي، ولكن في الاخر كتشوفي النتيجة كتفرحي والله. معليش انت راه نشربوا دوليبران وفوتنا الحال، ولا غاد نعسو ونصبحوا مرتاحين ونديروا حاجة اخرى. الله يعطينا غير الصحة باش نقضيو وصافي، معنا ما كان. واخا كان هاد النهار حرارة كثيرة البنات، كانت الحرارة ديال بصح عرفتي كنخطر بالعرق العرق العرق، ايوا ولكن ما تخافوش عليا، ساليت وكملت، دخلت ضربتها بواحد الفركه، واحد التحميمه، واحد الحكان ديال بصح بحال في الحمام الزنقة. وخرجت اختي وقاديت وجهي ودرت لك واحد التكحيله ودرت لك رويحه وتعطرت، خلعني راسي اختي، شفت راسي المراية وليت بحال بوشعيب كنخلع، وجهي فازقين، حالتي حاله، شعري طالع السما. والله اختي تنقاد وجهي وقاد حالتي، وعاد نمشي نصاوب لي معشيوه ونمشي اختي نتكا فراشي حتى نبغي الناس ونديماكيي وجهي. المهم نفرح ديك الساعة وصافي. غتشوفوني في الاخر البنات ضربت لك واحد التكحيله عالمية بالفقصه صافي. البنات كنت غاسله واحد المعينات، دوك المعينات البيضين اللي عندي كاملين كنت غاسلاهم، نشفوا داكشي، دخلت النص رتبته في هاد الرفيف، والنص الاخر راه باقي كيتسقطر حتى هو غنديرو في واحد الرفيف واحد اخر تحت منه وصافي. المهم نقيت شوية الدنيا، درت بالحالة، كاين تصبين بزاف البنات، وكاين الجرده خاصها تسيق، mais هذاك الشيء غنعيط لديك السيدة اللي كتعاوني تجي حتى هي دير حقها اختي، هو تعاوني ما عندي ما ندير. ايوا يا حبيبتي قولي لي على سلامتك، قولوا لي على سلامتك. ساليت حبيبتي، ما عاودتش لكم واحد النهار دوزتو اليوم مطرطق مطرطق مطرطق، فوجت اختي وساليت وسافرت، ومني فقت ونعرف جري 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 جري، والحكان والفريك والصابون وجافيل، والحمد لله كلشي زوين. عرفتي مني كتسالي البنات كتحسي بواحد الانتعاش، خميشه هنا كتحسي واخا كتعياي وكتسالي، يعني انا وصلت لل terminus، ولكن كتحسي بواحد الراحة نفسية. المهم البنات ساليت، درت لهم منو goûter منو عشاء، المهم كورت لهم شي تخربيقات بزربه بزربه، واحد البراد ديال اتاي الحمد لله. المهم شبعوا، مشيت اختي direct للحمام، دخلت غير الدار، ماشي ما خمشيش حمام الزنقة، انا عندي الكتاف ديال حمام الزنقة. دخلت اختي الحمام، ضربتها بواحد الفركه، بقيت كنطلق عليا الماء سخون الماء سخون غير باش شوية ترجع فيا ديك مع بقيت كنهز نضارب وداكشي بحال تقرد ليا اللحم. ايوا صافي. المهم كلشي داز زوين الحمد لله. غدا ان شاء الله عندنا واحد المناسبة زوينة، الله يكمل بخير يا ربي. دعيو معنا البنات بالتوفيق يا ربي يا ربي، كلشي يقول يا ربي. المهم داكشي انا عارفه حتى تكمل ان شاء الله ونقولها لكم. وكما قلت لكم درت واحد التدويشه، قطعت ضفيراتي مع الماء البنات دغيا كيطوالوا ليا الضفار بزاف بزاف بزاف. المهم مشيت قطعتهم ليميتهم، ومشيت صرت اختي واحد العويصير بارد بارد بارد. شوفوا البنات، درت بنانه وخوخه وشوية العنب الابيض نقيته حيت له داك العظيم، واحد شوية كان عندك عصير الليمون غير ديال الحانوت هذاك بالبي، درت شوية ودرت les glaçons وطحنته مزيان اختي، عرفتي بارد ويلي ويلي انتعاش. واختي راني كنضرب تماره ويلي صافي. المهم شعري راه مازال فازق ما شفتو ما والو، راه الصاد غادي غير نعس الصباح مشى صباح ناشف. غادي نجي اختي ندهن وجهي، ندير واحد المرطب ضروري. خاصني البنات ندير، خاصني نمشي للطبيب على عينيا، عندي les poches بزاف كثروا ليا مؤخرا مع الصهيره البنات، ما كناش وما كاين شي مشاكل اللي اكثر من الجد، ولكن الحمد لله. وكاين stress وكاين الانسان تيفكر وكاين ظروف، كاين بزاف د الحوايج، داكشي مخبي وراء الكواليس، ما كاينلاش نقول لكم، ما كاينلاش نصدع لكم راسكم. قلت لكم البنات عندي هاد les poches ولا هاد الجيوب الدهنية. المهم هاد الايامات غنبقى ندير واحد الوصفة كنت كنديرها شحال هادي بالخيار والماورد، خيار محكوك، ودابا نشاركها معكم. خيار محكوك والماء ورد وشوية نشا، وكندير معاه شوية ديال مرطب، كنديرو هكا في كلينكس وكنحطو بحال الكمادات، كنخليهم فن البنات. وهاد الايامات ما كانوا شوية عندي شوية ديال stress، شوية ديال المشاكل، شوية ما داكشي ما كنصوروش لكم البنات، كنصور لكم غير الطاقة الايجابية، وكنصور لكم غير كنضحك معكم وندوي معكم ونوريكم هكا شنو طيبت. اما حوايج اخرين ما خصهمش يبانو، ما كيبانوش، ومالو ما بغاش يدور. ايوا اختي ندير ندهن وجهي هو الاول، هذا زوين. انا اختي عرفتي بقيت درت الماء سخون حتى وجهي ولا احمر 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 احمر. قلت لها امي مالكي، هما راه تقريبا كلشي تخشى في فراشو، اللي شاد التليفون اللي شاد. المهم غادي نرطب وجهي مزيان، خليه يشرب هذاك le lait. الله ما جبت لا فوطه لا والو. وغادي نرطب يديا رجليا. déjà البنات حكيتهم عندي ديك الحجرة الكحله ديك ديال الصخر، فركتهم مزيان، حكيتهم ودهنتهم بواحد، عندي واحد المرطب فيه فازلين وفيه هذاك ديال سميتو ديال الكوك، الزبدة ديال الكوك. ايوا صافي هذا غندهن به يديا. زوين هذا اليدين، فن البنات، فن زوين زوين بزاف. ايوا اختي عرفتي يديا كيولاو عرفتي حرشين بجافيل هكا داروا والله. دوك الجناب قصاحو ولاو بحال المسامر. قطعتهم، درت شوية المانيكور زعما قاديت الفيراتي وحيدت ديك la peau morte. درت اختي هاد العقيق صوباتو ليا امي، هانتوما اختي نقول لكم امي انت راه عزيز عليها تصوب هادشي كاع النهار ويتزلك في العقيق. ها زوين، تلقى شي colis ولا شي حاجة كتحلو تعاود تصاوبه. ايوا صافي هانتوما شفتوا وجهي راه باقي فيه. هانتوما البنات les poches اللي قلت لكم عندي هادو كيتنفخوا ليا بزاف، يكون فيهم الماء، هادوك خصهم الطبيب، ولكن حاليا ما نقدرش نمشي للطبيب. شوفوا البنات هادي هانتوما كاين اللي ما تبان لكم مقلوبة، baby seat، baby seat راه رخيصة ما كتباعش غالية. نشوف هكا واش تصور لكم، لا تنصورها لكم بالمقلوب. baby seat راه معروفة، كاينه هي وكاين تاع ديال الطياب. عرفتي البنات هادي c'est de la magie، رهيبة رهيبة رهيبة. هي ديال الطياب ولكن انا كنستعملها، بزاف الناس كيستعملوها، كنستعملها حتى هكا ملي كدوشي كديريها في الابطين يعني على قبل العرق. عرفتي ما كتخليش ريحه العرق تخرج وكتبيض البنات، كتبيض اقسم بالله بالتجربة كتبيض. وانا des fois كنديرها حتى لوجهي، هذا كيبان ليا وجهي هكا بحال تزير وهذا مع الشمس. في الليل كندير طق طق وكندهن وكنعس، كيخرج الصباح هكا كيدير. baby seat البنات راه معروفة في المغرب، ما كاينش اللي ما كيعرفهاش. واختي ناخذ واحد الجغيمه، صافي اختي غادي نرش لي واحد الرشيشه د الريحة. انا من عشاق العطور، كنحماق اختي على الريحة. الله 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 اختي نمشي نتخشى في براسي وفراشي وانا منتعشه. الله صافي البنات كان هذا هو الروتين ديالي ديال اليوم. شوفوا الفناره، هاد البيجامه بنات زوينة، كانت اختي ملي جات من كندا جات ليا بزاف الحويجات وداكشي ديال برا، ولكن هادي شرات ليا غير من هنا من المغرب. زوينة عرفتي مبرده البنات، و les couleurs فيها فنين. شوفوا التناسق ديال les couleurs، كاين un mauve clair و un mauve un vert، des trucs comme ça. المهم الشدة ما ديروش عليا اختي، راسي باقي فازك ما نقدرش ندير شي حاجة اخرى، وموت تاع الصهد راكم عارفين. ايوا هو هذا الحبابات ديالي، كما قلت لكم كان هذا هو الروتين ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم، يعني نتمنى يعجبكم ويروقكم، مابقاش عندي السهول باش ندوي ما ديروش عليا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويروقكم. ما تنساونيش ب les likes ديالكم، ب les commentaires، بال partage، surtout ال partage avec les amis، la famille، les copines، les copains، tout le monde. و et merci d'avance. كاع اللي دار لي شي حاجة من هادو كنشكرو جزيل الشكر، واللي ما دارش حتى هو كنشكرو، معليش. المهم راه شاهدني، المهم تفرج فيا، الله يجازيه بخير. وهذا ما كان. المهم البنات نخليكم بخير، ونلقاكم بالف الف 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 خير ان شاء الله. تكونوا البنات الدخول المدرسي الا تفكرتوا، bientôt la rentrée scolaire. الله يقدرنا حبيبتي، الله يقدرنا يا ربي. ومشيت اختي نكتابه، حطيت الوراق ديال fournitures ديال الادوات. شنو نقول لكم، مول المكتبة ما تنعرفو مده قديمه، ديما كنتعامل معاه، كنحط الورقة وكنمشي حتى كيجمع لي داكشي وكيعيط ليا في التليفون. شنو نقول لك؟ قلت له جمع لي غير ال total، هو عارف les prix وداكشي، جمع تقريبا 1500، 1500 درهم البنات غير الادوات. عاد خصني نشري ليه cartable هذيك اللي كتجر، لان هاد العام عنده ادوات كثار، ما يمكنش يهزو في ظهرو، ثقال بزاف. عرفتي شحال الادوات البنات؟ عرفتي شحال؟ وتقولوا واش كيقراو في la NASA ولا والله ما عرفت. و les prix حرام، والله حتى حرام. زعما اللي بغى يقري وليدو ولا اللي عنده جوج وثلاثة وربعه، كي غادي يدير؟ كي غادي يدير؟ مدارس المخزن ما بقاوش المغرب، ما بقاوش نهائيا. حنا في الدار البيضاء presque نقارضوا، هنا حدانا والله القسم البنات اي مدرسه المخزن حيدوها، يا ولات جمعيه، يا داروها club، يا داروها ديال الكره. كاينه واحد المدرسة واحد المخزن بعيد علينا وفيها تبارك الله غير مقطعين، تخلعي على دزتي من تما، ولا اله الا الله. ولكن الكتوبه خلاوهم بزاف بزاف بزاف، ما خلاو الانسان ما يدير. ما عرفت واش ما بغاوش وليدات يقراو ولا الله اعلم، ولكن ربي كبير، كاين الله سميتو كريم، الله كريم. ربي يرزقنا ويرزقكم من فضله يا ربي، وما يحتاجنا حتى شي حد يا رب يا رب يا رب. نقول دائما في صلاتي يا ربي رزقني الكفاف والعفاف والغنى عن الناس يا ربي يا ربي يا ربي، حتى تحطني في القبر ما نتخص ما نحتاج حتى شي حد. هادشي اللي كنطلبوا من عند الله، ونخليكم على خير البنات، تهلاو في راسكم et bonne nuit. راه الليل اختي دابا، يلا تصبحوا على خير، bye bye، تهلاو في راسكم، gros bisous.